السلام عليكم. النهاردة هنتعرف مع بعض على كذا طريقة نقدر نكتب بيها كود الجافا سكريبت، وهقول لكم ايه هي الطريقة الافضل اللي احنا هنشتغل بيها على طول وليه، وكمان هنجرب الطرق دي عملي عشان نفهم الفرق بينهم. يلا بينا نبدأ. اول حاجة تعالوا نبدأ مع بعض وننشئ فولدر جديد ونسميه practice.js. بعد كده هنروح على الفولدر ده ونضغط عليه كليك يمين ونختار open with code علشان نفتح الفولدر ده في VS Code. بعد ما الفولدر يفتح معانا في VS Code هنلاقي على الشمال كده علامة ملف صغير، هنضغط عليها علشان نضيف ملف جديد. هنكتب اسم الملف index.html. بعد كده هنضغط enter. دلوقتي جوه الملف ده هنكتب كلمة doc ونضغط enter، وده بقى هيكمل لنا الهيكل الأساسي لصفحة ال HTML. دلوقتي بقى هنشوف مع بعض ايه الأماكن اللي نقدر نكتب فيها الكود بتاع الجافا سكريبت. دلوقتي بقى هنفتح ملف ال HTML بتاعنا، بس المرة دي مش هنشغل اللايف سيرفر علشان نشوف كل حاجة بنعملها يدوي ونفهم الخطوات كويس. تعالوا بقى نروح على ملف الاندكس HTML وهنضغط كليك يمين وبعدين هنختار open with جوجل كروم، ودي بقى طريقة كويسة جدا علشان نتأكد ان كل حاجة شغالة زي ما احنا كاتبينها. واول طريقة معانا علشان نكتب كود الجافا سكريبت هي internal script. ولما احنا بنقول internal معناها اننا بنكتب كود الجافا سكريبت جوه ملف ال HTML نفسه، مش في ملف خارجي. وده بقى بيتم عن طريق اننا نضيف تاج السكريبت داخل الهيد او حتى داخل البادي في صفحة ال HTML بتاعنا. السبب في اننا بنستخدم تاج السكريبت ده هو ان المتصفح بيعرف ان كل الكود اللي جوه التاج ده هو كود جافا سكريبت، فلازم يشغله. ما تركزوش خالص على الكود اللي انا هكتبه دلوقتي، ان شاء الله هشرحه بالتفصيل بعدين، المهم بس نفهم المكان الصح للكتابة. اول حاجة بقى كلمة ويندو، دي بقى النافذة بتاعة المتصفح اللي احنا بنشوف عليها الصفحة كلها، والنقطة دي معناها ان احنا بنروح نستخدم حاجة جوه الويندو دي زي مثلا خاصية او دالة. وتاني حاجة alert، دي بقى دالة جاهزة في جافا سكريبت، ووظيفتها انها كده تظهر لك رسالة صغيرة كده منبثقة، والرسالة دي بتكون النص اللي انت بتحطه جوه الاقواس، والنص اللي جوه الاقواس لازم يكون بين علامات تنصيص، وده بقى هو اللي هيتعرض لك في الرسالة. يعني لما احنا نكتب الكود كده احنا كده بنقول للمتصفح افتح النافذة، استخدم وظيفة التنبيه، وورينا الرسالة اللي مكتوبة بين التنصيص. بعد ما ضفنا الكود بتاعنا جوه تاج السكريبت في ملف ال HTML بتاعنا، هنفتح بقى الصفحة في المتصفح ونعمل ريفرش. هنشوف رسالة بتطلع كده على الشاشة بتقولنا هلو وورلد. الرسالة اللي بتظهر دي شكلها ممكن يختلف من متصفح للتاني. انا مثلا عندي المتصفح على وضع الدارك مود، فهتلاقي الرسالة بتاعتي شكلها غامق. انت ممكن تكون شايفها بشكل مختلف على حسب اعدادات المتصفح عندك. زي ما قلنا كود الانترنال ده نقدر نكتبه سواء في الهيد او في البادي. تعالوا كده نجرب نحطه جوه البادي ونشوف هل هيشتغل معانا ولا لا. ناخد نفس الكود ده بس كده كوبي، بس نغير رسالة بدل هلو وورلد هنخليها جافا سكريبت علشان بس نميز بينهم ونشوف الفرق. دلوقتي لما فتحنا الصفحة اول رسالة ظهرت كانت هلو وورلد، ودي اللي كانت جوه الهيد، وبعدها على طول ظهرت رسالة تانية فيها جافا سكريبت، ودي اللي احنا كتبناها جوه البادي. وده معناه ان الكودين اشتغلوا فعلا وكل واحد اتنفذ في الترتيب اللي اتكتب بيه في الصفحة. وتاني طريقة معانا اللي هي inline script. يعني ايه؟ يعني بنكتب كود الجافا سكريبت جوه العنصر نفسه، زي مثلا زرار او صورة او اي عنصر تاني في ال HTML عموما. تعالوا كده نعمل زرار مثلا ونكتب جواه كليك مي، هيظهر عندنا في الصفحة جوه البادي. دلوقتي بقى عاوزين لما نضغط على الزرار ده تظهر لنا الرسالة، وعلشان نعمل كده لازم نستخدم حاجة اسمها event يعني حدث، والحدث اللي معانا هنا اسمه on click، وده بقى بنستخدمه لما نحب ننفذ كود معين اول ما نضغط على العنصر. احنا هنكتب الحدث ده جوه تاج البداية بتاع الزرار، يعني بنقوله لما يحصل كليك على الزرار ده شغل الكود اللي جواه. واحنا هنا هنكتب نفس الكود اللي احنا استخدمناه قبل كده، بس بدل ما كانت هلو وورلد هنخليها فرونت اند عشان بس نميزها. خلي بالكم من حاجة مهمة جدا، احنا كتبنا الكود ده جوه الدبل كوتس، فما ينفعش جواها كمان هنكتب دبل كوتس تانية، عشان كده الرسالة نفسها كتبناها بسنجل كوت، وده حل كويس جدا بيخلي الكود يشتغل من غير مشاكل. ودلوقتي بقى اول ما نضغط على الزرار هيطلع لنا الرسالة اللي احنا كتبناها واللي هي فرونت اند. يعني كده الزرار بتاعنا شغال تمام وكل حاجة ماشية زي الفل. تعالوا كده الاول نعمل كل الاكواد اللي احنا كتبناها قبل كده في comments عشان نبدأ في تالت نوع معانا واللي هو external script. اول مكان ممكن نستخدم فيه الاكسترنال سكريبت هو جوه الهيد، بس خدوا بالكم في الحالة دي احنا مش بنكتب الكود جوه تاج السكريبت، لا احنا بنكتب في تاج البداية الخاص بالسكريبت خاصية اسمها source، ودي بقى بنحط فيها اسم الملف اللي فيه الكود بتاعنا. ال src دي معناها source، يعني المصدر اللي هنجيب منه كود الجافا سكريبت.
وبدل ما نكتب الكود جوه ال HTML احنا بنكتبه في ملف تاني خارجي. دلوقتي بقى عاوزين نعمل ملف جافا سكريبت الخارجي بتاعنا، فهنروح على الجنب كده وهنضغط على العلامة اللي شكلها ملف وهنكتب main.js وبعدين هنضغط انتر، وكده الملف اتعمل وبقى معانا. وبعد كده هنربط ملف الجافا سكريبت عن طريق تاج السكريبت. وعندنا كمان طريقة تانية، هنروح نعمل فولدر جديد ونسميه JS، وبعدين هندخل جوه الفولدر ده وهنعمل جوه الملف بتاعنا ونسميه برضو main. وبعد كده هنروح على ملف ال HTML وهنربط ملف الجافا سكريبت عن طريق تاج السكريبت، فهنكتبه بالطريقة دي. وكده نكون ربطنا ملف الجافا سكريبت الخارجي بال HTML بتاعنا وبقى جاهز نكتب الأكواد بتاعنا فيه. نيجي بقى على الملف اللي احنا عملناه اللي هو المين ونكتب جواه نفس الكود اللي احنا اتعودنا عليه. وبعدين لما نرجع نفتح الصفحة في المتصفح هتظهر معانا الرسالة دي على طول. بس خلي بالكم من حاجة مهمة، لو كتبنا الكود ده في الملف الخارجي وما ربطناش ملف الجافا سكريبت ده بصفحة ال HTML الكود بتاعنا مش هيشتغل خالص. يعني لازم دايما نربطهم ببعض عن طريق تاج السكريبت علشان الكود بتاعنا يشتغل معانا. دلوقتي عرفنا ان لما بنكتب كود الجافا سكريبت في ملف خارجي بنسميها طريقة الاكسترنال سكريبت. وكمان زي ما ممكن نحط ملف الجافا سكريبت ده في الهيد ممكن كمان نحطه في اخر البادي. تعالوا كده نبدأ نفهم الفرق بين لما نربط ملف الجافا سكريبت بتاعنا في الهيد او في البادي. اول حاجة فتحنا ملف المين وكتبنا فيه الكود ده، والكود ده بيخلي المتصفح بتاعنا يكتب كلمة مسلم في صفحة الويب مباشرة. دلوقتي لما ربطنا ملف المين بتاعنا مرتين في صفحة ال HTML، مرة في الهيد ومرة كمان في البادي، هنشوف ان كلمة مسلم كده هتظهر مرتين جنب بعض. هو ليه بقى الكلمة دي ظهرت مرتين جنب بعض؟ لاننا ربطنا ملف المين ده مرتين، مرة في الهيد ومرة تانية في اخر البادي، والكود ده بيكتب الكلمة دي في الصفحة كل مرة الملف بيتنفذ فيها، فهي كده بتظهر مرتين. علشان نوضح اكتر هنضيف في صفحة ال HTML عنوان H3 مكتوب فيه بسملة. لما نفتح الصفحة في المتصفح هنشوف الترتيب ده. اول حاجة هتظهر هي مسلم الملف المين اللي مربوطة في الهيد، بعدين هيظهر العنوان بسملة اللي مكتوبة في ال H3، وفي الاخر هيظهر تاني كلمة مسلم الملف المين اللي مربوطة في اخر البادي. الكود بقى اللي في الهيد بيتنفذ قبل تحميل باقي الصفحة، والكود اللي في البادي بيتنفذ بعد ما الصفحة بتظهر، وده طبعا بيأثر على سرعة تحميل الصفحة. علشان كده بنفضل نربط ملفات الجافا سكريبت دي في اخر البادي علشان الصفحة تفتح اسرع. تعالوا كده نفهم مع بعض الجزئية دي تاني علشان توضح اكتر. اول حاجة هنروح نمسح كود الربط بتاع ملف الجافا سكريبت اللي كان في اخر البادي، وهنسيب بس الربط اللي هو في الهيد. بعد كده عندنا عنصر H3 في الصفحة وعايزين نغير لونه، نخلي الخلفية بتاعته لونها ازرق، فهنروح بقى على ملف المين وهنكتب الكود ده. بصوا بقى معايا، اول حاجة كلمة دوكيومنت دي معناها صفحة ال HTML اللي هي مفتوحة قدامنا دلوقتي. بقوله بقى يا متصفح ادخل جوه الصفحة دي، وكويري سيلكتور H3 يعني دورلي على اول عنصر H3 فيها، وبعدين ستايل دوت باك جراوند بلو يعني غير لون الخلفية بتاعته وخليها ازرق. ما تركزوش في الكود ده دلوقتي، كل الحاجات دي هنتكلم عنها بالتفصيل قدام، بس المهم تفهموا الفكرة. بس تعالى بقى اقولك على المفاجأة، لو فتحت المتصفح دلوقتي من هنا لبكرة مش هيشتغل. ليه؟ لان المتصفح او الكومبايلر لما بيجي يقرأ كود الصفحة بيمشي بالترتيب من فوق لتحت. هو شاف كود الجافا سكريبت موجود في الهيد وبيتنفذ على طول، بس ساعتها عنصر ال H3 لسه اصلا منزلش في الصفحة، فالمتصفح مش شايفه ومش هيعرف يعدل عليه، فالكود مش هيشتغل. لو رحنا على الانسبكت ودخلنا على التبويب بتاع كونسول هتلاقوا كده مكتوب نل، وده معناه ان في مشكلة، هو مش لاقي العنصر اللي انا بطلبه. يعني ايه؟ يعني الكود بتاعي بيشتغل قبل ما العنصر نفسه يظهر في الصفحة، وده غلط. طيب بقى ونحلها ازاي؟ هنروح على ملف ال HTML وننقل تاج السكريبت بتاعنا اللي بيربط ملف الجافا سكريبت ونحطه في اخر البادي تحت خالص، وكده نكون ضمنا ان كل العناصر اتحملت قبل ما الكود يشتغل، وساعتها مش هيطلع نل. تعالوا كده نمسح اللينك اللي كان تحت خالص في اخر البادي ونخلي بس اللينك ملف الجافا سكريبت اللي موجود جوه الهيد. بس زي ما قلنا المشكلة ان الكود بيشتغل قبل ما الصفحة تتحمل، فبيقوم يديني ايرور او يطلع لي نل. طيب بقى بنحلها ازاي؟ بنستخدم طريقة كده بتخلي الكود يستنى لما الصفحة تخلص تحميل. بنكتب onload، ودي حاجة بنقولها للمتصفح معناها لما الصفحة تخلص تحميل اعمل لي function، دي دالة او مجموعة اوامر هتتنفذ بعد ما الصفحة دي تخلص تحميل. يعني ببساطة انا بقول للمتصفح استنى لما الصفحة تفتح كلها وبعدها نفذ الكود اللي جوه الدالة دي،
والكود بقى اللي جوه الدالة بقوله خلي ال H3 يبقى لونه ازرق. وبكده نكون عرفنا ان عندنا 3 طرق نكتب بيهم كود الجافا سكريبت، واصح طريقة نشتغل بيها هي الاكسترنال باللينك بتاع ملف الجافا سكريبت في اخر صفحة ال HTML علشان نضمن ان الصفحة كلها خلصت تحميل قبل ما الكود يشتغل. اتمنى تكونوا استفدتم كتير، واشوفكم في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. سلام.